سليا ربنا وسلم على ما ولخلق رحمة وشفاء سليا ربنا وسلم على ولخلق رحمة وشفاء خسلات أملاك سبعا ولدا فوق طاح عريرة البيداء خسلته أملاك سبعا ولدا فوق عريرة الفيداء خاتم بقاتم وبعسى أنه ختم أنبياء ماء وهوى ما هوى كل نبي وهو في المهد إن نزال باء مفقر يبي ربيع أتانا سوى عز وبهجة وباء أول القول منه أكبر الله هو زاني تكبير من ثناء ويناقي بدر المنير صبيا ويناقيه كي يسول البكاء مولد خفف العسى عن العام أبي لهب من داع سقاء فبتعصيمه أمان بذلام وبشرى أتت به الأنباء مولد خفف العذاب عن العم أبي لهب مضى سقاء مولد خفف العذاب عن العام أبي لهب مضى سقاء فبتعصيمه أمان بذلام وبشرى أتت به أنباء صلى الله عليه وسلم.